نستعمل ندير هكا nude، شوية nude وخلاص. انا تعلمت كيفاش يشدوا ال pinceau بنات، ديروا شوية هكا وخلاص. انا ندير لون واحد في عيني عادي، يعني عادي، l'essentiel. اها ولي شفتو حبيبتكم ولا تعرف تشد ال pinceau. خلاص on fixe tout avec la poudre. نستعمل هذه تاع ورتاي عزيز في الليل. لقيت البعد بديل.